السلام عليكم البنات. اليوم جيت ل Primark ولقيتهم حطوا الجديد وصراحة زوينين، داكشي زوين. بحال هاد les manteaux هادو طوالين اللي الاغلبية ما تيكونوش بحال هاد الشكل هكا طويل الصراحه، وعجبوني بزاف، طوالين وزوينين. البنات اللي دايرين الحجاب ولا البنات اللي كيلبسوا كذلك يجيو مع كلشي. فيهم هاد السمطه على هاد الشكل هكا، كيجي بحال هاد الشكل وسخيخن، والشكل ديالهم زوين، عجبني بزاف. فيهم بزاف ديال الاشكال، كذلك هاد الشكل هذا اللي كيجي طايح على الكتاف ورطيط وسخيخن. كذلك هذا اللي حداه باللون الزيتي، الشكل ديالو زوين. شوفوا la qualité ديالو كي دايرة، رطيطب. الاثمنه ديالهم مزيانه صراحه، عجبوني بزاف. كذلك كاين التخفيض بحال هاد البوليرو هادو طوالين، يجيو مع كلشي، اللون ديالو فاتح، دار لهم تخفيض 10 اورو. فيهم جميع les tailles. كذلك هاد les tricots هكا اللي سخاخنين شويه، جايين بحال هاد الشكل هكا. كذلك هاد الطريبشات هادو يجيو للبنيتات زوينين ولا الوليدات. كذلك هاد les gilets هادو عجبوني الصراحه، عجبوني بزاف، غير الصراحة جاوني قصيصرين شوية، هما زوينين بالنسبة اللي كيلبس شوية القصير، زوينين. فيهم كذلك هذا اللون الاسود. كذلك هذا ال manteau هذا تا هو زوين في ال marron، شتي كي كيجي في الداخل ديالو مبطن، الثمن ديالو كذلك مناسب. راه طوالين، راه غير التصوير مع شوية ما عطيهمش الحق ديالهم. كذلك هادو سخيخين وزوينين، عجبوني بزاف، والثمن ديالهم 8 اورو. شوفوا la qualité ديالهم كي دايرة الداخل، كي دايرين سخانين وزوينين. كذلك هاد ال manteau هذا البوردو طوال وزوينين، شوف كي كيجيو في الداخل ديالهم، فيهم جميع les tailles. كذلك هاد اللون الاسود، والثمن ديالهم 18 اورو، هادو راه دايرين لهم تخفيض. كذلك هادو اللي كيلبس القصير، سخيخنين وزوينين، كيجي الشكل ديالهم غزال الصراحه. راه شوية التصوير ما عطيش الحق ديالهم، لحقاش داك النهار فاش كنت مشيت كانت الدنيا شوية عامرة وكنت ما كنحاول ما نصورش شي واحد. شوفوا كي كيجي، ال qualité ديالهم زوينة الصراحه، عجبوني بزاف، وفيهم الاختيارات بزاف، فيهم اشكال بزاف، يمكن لكم تختاروا اي نوع بغيتو. وبقاو كيدخلوا داكشي ديال راس العام، بحال هاد البيجامات هادو، شوف الشكيلات ديالهم كي دايرين. كونخونطو بالصنداله ديالو وكلشي بالطربوش. كذلك هاد الديكورات هادو، كذلك هادو ديال Stitch، شوف على شكيلات كي دايرين. هاد الديكورات هما زوينين، كيوجدوا ال bonne année، راس العام ديالهم هما اللي كيحتفلوا به. الصراحة انا ما كنحتفلش به. كذلك هادو، شوفوا كي دايرين الشكيل ديالهم، الثمن ديالهم 6 اورو، كيجيو سخيخنين زوينين في الحقيقه. فيهم حتى les grandes tailles XXL، فيهم الالوان بحال هاد اللوينات هادو marron، فيهم جميع الاختيارات. وفيهم جميع les tailles. كذلك هاد البانطوفات هادو ديال الشتا، دخلوا حويجات زوينين ديال الشتا، تقشرات ديال البنيتات، كلشي زوين. كذلك هاد les mini bottes فيهم الالوان اشكال، هاد الشكل كي داير هاد ال marron هذا، كذلك هذا. شو الثمن ديالهم؟ 10 اورو، دايرين لهم تخفيض. الصراحة ويستاهلوا، عاليين يستاهلوا. فيهم الالوان، فيهم ال marron، ال beige، الاسود. هانتوما كتشوفوا الاسود ديالهم كيجيو سخيخنين، حتى في اللبسه ديالهم كيجيو زوينين. كذلك هاد الشكل هذا فيهم الاختيارات، الصراحة فيهم le choix بزاف، وكاملين دايرين لهم التخفيض. اثمنه الصراحة مناسبة للجميع. كذلك هادو اللي قصيصرين شوية، هاد الشكل كيجي بحال البانطوفات، كيجيو سخيخنين. هادو الثمن ديالهم 8 اورو. فيهم الاسود، ال beige، ال marron. كذلك كاين هاد الشكل هذا. كذلك هادو ديال الدار داير لهم 4.50 اورو. شوف الشكل ديالهم كي زوين. كذلك هادو صراحة الشكيلات زوينين، غير اللي ما بغاش يلبس مع هاد Primark صراحة عندهم le choix بزاف. كذلك هاد البنطوفات هادو سخاخنين زوينين كما كتشوفوا الشكل ديالهم كي داير. هادو طالعين شوية، الصراحة عجبوني بزاف، خصوصا اللي عنده البنيتات كاين le choix بزاف وفيهم les tailles. كذلك هادو طوالين اللي كيبغي داكشي طويل، les bottes طويلين. كذلك هاد الشكل هذا بحال هاد الشكل هذا لقيته في واحد la marque ولقيته غالي الصراحة، بحال خوه في الشكل ولقيته غالي، هنا داير له تخفيض. شوفوا هاد les capes هادو زوينين طوالين كيجيو على الكتاف، الثمن ديالهم 6 اورو. فيهم اشكال حتى هما طوالين وسخيخنين وفيهم اللوينات بزاف. كذلك هاد الطريبشات هادو شو على شكل فيهم كي دايرين، دايرين فيهم التخفيض 3 اورو. هاد les capes هادو مفتوحين على لوينات فيهم باردين زوينين. كذلك هاد les sacs شوف على سويكات كي دايرين شحال زوينين، فيهم هاد اللوين الكحل هذا شو كي داير التشكيل ديالو زوين. كذلك هاد الشكل هذا كيعجبهم البنات بزاف. كذلك كاينين هادو صغيورين، هادو حليلوين. شوفوا هاد الشكل هذا كذلك كي داير، فيه الالوان، فيه البيج، فيه ال marron، فيه الزيتي، فيه الاسود، كذلك لوينات زوينين وشكيلات مختلفين. كاين الصغير كاين الكبير على حسب الاذواق. كذلك هاد ال marron هذا حتى التشكيل هذا simple كيجي زوين. كذلك جابوها هاد البينوارات هادو سخيخنين وطوالين، اللي كيعجبوهم البينوارات راه جابوهم في Primark. هانتوما كتشوفوا الالوان، البوردو فيه الاحمر فيه البيج، صراحة تشكيلات زوينين وسخيخنين. هانتوما كتشوفوا شو على لوينات مفتوحين اللي كيبغيو الوان مفتوحة. كذلك هاد الشكيلات قلت والو نصورهم البنات حتى هما عجبوني. المكياج تجمعي فيها المنتجات ديالك، داكشي ديالك ديال المكياج. حتى هاد ال sac هذا داير له تخفيض زوين، الثمن ديالو 14 اورو، راه كبير. شو الشكل ديالو كي داير. كذلك هذا التريكو هذا ديال البنيتات، هادو ديال البنيتات دايرين لهم حتى هما تخفيض. الصراحة le choix ديال البنيتات كاينين بزاف ودايرين لهم تخفيض. شو هاد الشكيلات كاملين ديال البنيتات. شو كذلك هذا شحال حمقني غزال، تقيشرات. شادي شحال سخونة ديال ستيتش، زوينة الشكل ديالها زوين. تريكو ديال ميني ماوس كذلك زوين، شكيلات زوينين. كذلك هادو دايرين فيهم تخفيض. شو الشكيلات ديالهم كي دايرين. حتى هذا دايرين له التخفيض ديال ستيتش، دايرين له 6 اورو. الصراحة حويجات زوينين. بريمارك ديما كتلقاي فيها الجديد وكيديروا فيها التخفيض بزاف. كذلك هادو ديال الوليدات conjunto بال beige، ها هو هذا. هادو بحال هاد الكويطمات هادو سخيخنين زوينين للوليدات الصغار. كذلك هاد اللون فيه الزيتي، من 3 سنين 4 سنين. شو هاد الشكيل هذا شحال غزال. وهاد الجويكطات هادو شحال سخيخنين وزوينين، وفيهم الالوان والاشكال مختلفة. شو كي دايرين la qualité ديالهم كي دايرة حتى في الداخل ديالهم، حتى هاد الشكل من عامين ل3 سنين. كذلك هاد الشكيلات هادو من 5 سنين 6 سنين، كاينين فيهم شكيلات زوينين الصراحة. هادو الوليدات شوية كبارين، من 14 عام 13 عام 12 عام، جويكطات زوينين وفيهم الاختيارات والالوان اشكال. صراحة البريمارك كتجمع كلشي. كما كتشوفوا كويطمات، كاين les t-shirts ديالهم كما كتشوفوا، البيانات غزالين وحتى ال qualité ديالها زوين. انا بعدا كتعجبني ال qualité ديالها. حتى هادو البنيتات شوف الشكل ديالهم كي داير، الاثمنه ديالهم كذلك مناسبة، فيهم الاختيارات. كذلك هادو البنيتات من 12 عام 13 عام. شوفوا هاد الصبيبطات حتى هما، انا درت لكم دوره كبيرة على بريمارك، كلشي شديت فيه شوية شوية. كذلك هنا لقيتهم كيوجدوا داكشي ديال ال bonne année، حاطين هاد الديكورات وهاد الشي زوين الصراحة. كنحاول ما نشتش الناس معايا. شتي هاد الديكورات كي دايرين الصراحة غزالين، شتي هاد الشكيلات كي دايرين، هادشي الصراحة زوين كيوجدوه الاحتفال ديالهم بالسنة الجديدة. حمقوني هاد الكويسات الصراحة غزالين، الديكور ديالهم غزال. شوفوا على كويسات كي دايرين، الطبيصلات.